OT, OT, there's never much love when we go OT. I pray to make it back in one piece. I pray, I pray. Coucou les filles, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم sur ma chaîne. اليوم جيتكم ب une nouvelle vidéo. كنتو بزاف طلبتوها مني، ديري لنا des palettes à petit prix، يعني اللي تكون عندها ميزانية صغيرة ماشي كبيرة، يعني des palettes يكونوا petit prix، رخاص، prix تاعهم raisonnable وتقدر اي وحده تشريهم، و en plus بزاف شابين. Donc اليوم خيرت لكم انا هاد la palette Stay Matte من عند la marque Dodo Girl. Donc الا بغيتي تشوفي les swatchs تاع هاد la palette وراي فيها، ابقاي معنا vidéo. Donc البنات، كيما اليوم قلت لكم، la vidéo ça sera un swatch على palette à petit prix. كنتو déjà طلبتوها مني هاد la vidéo، donc خيرت لكم انايا المفضلة عندي اللي هي Stay Matte، فيها 12 couleurs eyeshadow كاع mat. Après اسمها Stay Matte، la marque c'est Dodo Girl. كيما كنتو تشوفوا، دوكا غادي ندير لكم الفلاش باش تشوفوا les couleurs هكا خير وباش يبانو لكم دارين احسن. Donc voilà، كيما كنتو تشوفوا البنات، درت لكم فلاش هكا باش تشوفوا les couleurs غاية وباش نسواتشي لكم تاني وتدو une idée. Donc vraiment les couleurs تاعها بزاف شابين ويعجبوني. فيها 12 fards. شوفوا هذا الابيض، واو، un truc de malade. هاد la palette pigmentation هبال، وال prix تاعها ما نحكي لكمش، ال prix تاعها raisonnable بزاف بزاف. خليهم لكم en barre d'informations. غادي ندير لكم un swatch كيما مداري toujours، ندير لكم في يديا وهكا باش تكون عندكم une idée خير. في اليد خير من نوري لكم هكا بصباعي، donc نسواتشي لكم في يديا ونولي لكم. Donc البنات، كيما كنتو تشوفوا، راني سواتشيت لكم les couleurs في يديا، هما قلت لكم ال flash juste باش تشوفوهم مليح. Vraiment des couleurs pigmentées بزاف شابين، nude زعما كيما نبغيهم انايا. Vraiment هاد la palette الا شريتوها، انا pour moi لا داعي باش تخسروا درهمكم وتشريو des palettes غاليين بزاف. Vraiment هادي elle suffit، mate بزاف شابه. Donc سموها la Stay Matte، قلت لكم من عند la marque Dodo Girl. Bon، هادي c'est la numéro je pense 2، oui ها هي، c'est là plutôt c'est la numéro 3، pardon، c'est la numéro 3 parce que كاينه 2 وكاينه 1 وكاينه 3. Donc ça se présente comme ceci. هذه هي la palette. Donc السعر تاعها ممكن غادي تلقوه entre 300 et 400 دينار، يعني 30,000 حتى 40,000، 300 دينار حتى 400 دينار. Donc هذا هو السعر. انا خلصتها 300 دينار. Vraiment بهاد la pigmentation وبهاد la qualité، والله العظيم الا تستاهل plus، vraiment تستاهل plus هاد la palette. وهاني وريت لكم اليوم هاد la palette petit prix، يعني وريت لكم المفضلة تاعي. ممكن في d'autres vidéos ان شاء الله نوري لكم d'autres palettes. ان شاء الله يكون عجبكم le swatch تاع اليوم و la palette تاع اليوم. Donc ان شاء الله البنات تكون عجبتكم la vidéo وتكون عجبتكم la palette. Le prix وكلش نخليهم لكم en barre d'informations. ما تنسوش تتابعوني les réseaux sociaux وتفعلوا الجرس، تابوني في la chaîne هكا باش يوصلكم الجديد تاعي. ومن عندي انا غير شرو هاد la palette parce que vraiment elle est magnifique. Donc نقول لكم مع السلامة، تهلاو في روحكم، تهلاو في الناس اللي تحبوهم، ونضرب لكم موعد مع une autre vidéo وموضوع جديد. Bye bye. OT, there's never much love when we go OT. I pray to make it back in one piece. I pray, I pray.